يلا السلام عليكم، شلون الصحة؟ صفاء فؤاد. شنو هاي؟ الحبيب ابو موسى الليموني، هاي وجبة مال سنتين ما طالع ليموني طبعا هالقد. ايش قد اشتغل؟ ما حد مطلع ليموني هذا العدد. بسم الله ما شاء الله. شنو شوف النصب اخويا 2023 الليموني، هذا براس الجدر. بسم الله ما شاء الله. شنو جميلات، جميلات جدا جميلات. 2023 اول وجبة ان شاء الله بهاي السنة. اخلات حتى اخلات. بالتوفيق حبايب. هذا الدجاج حلو وصحيح. هذين الدجاجات اخوي ابو موسى، هذول الديوشة. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. 2023 وزني ليموني وجنسية واحد حني. تستاهلين حبيبي موسى ويستاهلون زباينك هاي المستويات الأولى. ليموني طبعا كلش قليل قبل 2021 2020 كلش قليل كان. ان شاء الله هاي الوجبة بها. بالتوفيق لك حبيبي، الك وزباينك هاي المستويات الراقية. تحياتي لك.